الله الرحمن الرحيم. أنا وعدتكم المرة الأولى، قلت لكم حنركز، هعمل لكم كذا حاجة قصيرة عن إنه كيف نعمل الانكودينج اللي هي المرحلة الأولى من مراحل الميموري. فإحنا المرة الأولى اللي ما حضرش المحاضرة الأولى أو الفيديو الأول يحضره قبل ما يحضر هذا الفيديو، لأنه ده مرتبط بالأولاني. فإحنا المرة الأولى لو فاكرين قلنا إنه الميموري فيها 3 مراحل، أو يعني stages أو forms. مرحلة الانكودينج، بعدين الستورج، بعدين الريتريفل. قلنا الريتريفل أو الريتريفينج ده هو ده هدفنا كلنا، إنه وقت الحاجة تخرج لي المعلومات اللي أنا حشيتها، أو يعني اللي أنا دخلتها، عملت لها ستور وعملت لها انكودينج. المراحل الثلاثة الأولى والثانية اللي هي انكودينج والستورج، والثالثة اللي هي الريتريفينج. الثانية والثالثة you have not any control، يعني you have not any direct control on it، يعني انت ما تقدرش تتحكم فيهم. انت بتقدر تتحكم ليش؟ لأنه الستورج بيحصل لو انت عملت الانكودينج الصح، والريتريفال بيحصل اوتوماتيكلي لو انت عملت انكودينج صح وحصل الستورج الصح، وحصل يعني ما يسمى بايش، انه حصل اللي هو الريبيتيشن، انك تو ريبيت، اللي هو يسموه spaced repetition، جلست تعيد وتعيد وتعيد، فالامور اتظبطت، في اي لحظه يطلب منك حتخرج الانفورميشن. احنا الان بنركز على الستيب 1 اللي هي الستيب اللي اسمها الانكودينج. تمام. في هذه المرحله زي ما قلنا احنا عايزين ندخل معلومه بطريقه مرتبه وصحيحه في الانكودينج، فهذه تسمى انكودينج. يعني بمعنى ايش؟ بمعنى انك انت بتعمل كود بنفسك، بتحطها بشفره داخل دماغك. في اشياء بتساعد على هذا التشفير وعلى هذا الانكودينج. اشهر حاجه وكلنا كمان نعرفها واعتقد كلنا استخدمناها بس بطريقه دي النيمونيكس. هي عباره عن ايش حسب الاكسفورد، يعني حسب الميديكال ديكشنري، يعني حسب هذا الديكشنري النيمونيكس معناها انه في سيستم للانفورميشن that helps you remember it, helps you do not forget it. فذا بحسب الديكشنري. انت بتعمل سيستم، بتعمل نظام للمعلومه، يعني انت بتشفر معلومتك، هذا معناه بالحرف يعني النيمونيك. تمام. النيمونيك دي ايش اهميتها؟ هذا عرفنا معناها. ايش اهميتها انك انت بتعمل انكودينج صحيح للمعلومة، فبتدخل مرتبة مترابطة، بحيث انك يصعب عليك انك تعمل يعني يحصل loss لهذه الميموري، ف you do not forget. عرفنا معناها وعرفنا أهميتها. طيب هي زي إيش هذه النيمونيكس؟ لو بتلاحظوا فيها أنواع كثيرة. أشهر نيمونيك هو إنك تاخد يسموه أكرونايم. أكرونايم زي إيش؟ زي هذا، شوفوا هذا زي هذا بيسموه أكرونايم، يعني features of nephrotic syndrome، الكلينيكال features. تمام، مجمعينها بكلمة. هنا صارت الكلمة نفروتيك، فذا كل ما كانت الأكرونايم دي النافروتيك، يعني دي الحروف هي الفيرست ليترز من الفيتشرز زي ما انتم عارفين أكيد. فهذه كل ما كانت أقرب للديزيز كل ما كان أسهل إنك تتذكره. دي كلها تجميعة الحروف بيسموها نفروتيك. يعني مثلا هنا ال N for hyponatremia، ليش؟ بذكرك في الصوديوم، وال A للألبومين، وال P للبروتينوريا لأن فيها P فبروتين، وهكذا. في عندك من هذا مئات الأكرونايم. إذا كان الأكرونايم طويل، تمام، فأنت أحيانا ما تقدرش تحفظه بهذه الطريقة. زي مثلا أنا بالنسبة لي كان الكوزز أوف كوما، فكان يعني فيها حروف طويلة، كوزز أوف كوما طويلة، فهنا يفضل أنك أنت تقطعها مثلا مقطعين وتشوف الحروف ترتبها بطريقة طلع ونزل الأسباب، بحيث أنك تعطي لي أو تعطي لنفسك كلمتين مقطعين قد يكون لهم معنى، يعني سواء قريب أو مش قريب من الكوما. أو بطريقة أخرى بيسموها بويمز أو رايم، يعني إنك تلحنها كذا لما يكون طويل المقطع، زي إنك تلحنه. زي مثلا معك رقم تليفون طويل، فبتقسمه، لو قسمته 3 أقسام وعملت مثلا لحنت الأرقام كذا، بحيث إن
لحن يفكرك وقت الامتحان. فهذا بيسموها برضو نوع تاني من أنواع النيمونيكس البويمز. احنا لسه في النوع الأول اللي بنتعامل مع الحروف أكرونايم. فقلنا إما أكرونايم عادي زي مثلا النافروتيك، وفي البويمز لو هي طويلة وقطعتها وقربتها، وفي ريليشن بين الحروف. يعني مثلا أنا عندي هذا المثال، أنا زي صح هنا زي هذا مثلا، عايز تتذكر انه البوتاسيوم في الالكالوزيس از لو. تذكر كلمة الكالوزيس وبراسك انه لو، تمام. الكالوزيس الكي فور بوتاسيوم، واللوزيس شوفوها لو. فانت لما تذكر كذا الكالوزيس از لو، الكي والال او، ما حتنسى هذه الاكرونايم. في كمان حاجة تانية، ايمج. تمام، الايمج ده بيسموها بيكمونيك زي هذه مثلا، زي هذه في النيفروتيك سندروم بيجيب لك حكاية. تمام، هي بيكمونيك، ويعني فيها زي المالتيبل كومبوننتس. يعني عندك رجولة منفوخة، فهذا بيذكرك في البروتينوريا، واليورين هذا اللي في الأرض والكلب حوله إنه فيه بروتين كثير يعني. والنقط هذه بتذكرك بالليبيدز. مش عارفة الكاف حق البلاد بريشر بيذكرك إنك تتيك بلاد بريشر، وهكذا. في حاجات كذا في الصورة هذه يسموها بيك مونيك، إنها صورة مع شوية imagination فيها component، يعني ستوري زي الستوري. هذه نوع من أنواع البيكمونيك. وفي نوع تاني من البيكمونيك اللي هي صورة عادية، زي مثلا صورة براسك بخيالك أنت تتخيلها أو ترسمها. مثلا أنا أشتي أتذكر الفيروسز اللي بتعمل لي كومون كولد، فأنا أعرف عدة فيروسز، لكن أجي عند الرينو أنساه، الرينو فيروس أنساه. فأتذكر إنه الرينو، أشوف صورة الرينو اللي هو يسمونه وحيد القرن، فأتذكر صورة يعني قرن كذا وحيد القرن، وأقول ها ذكرت الرينو. كورونا مثلا، كورونا برضو بتذكر دائما، ذكرت التاج مثلا، وهكذا. دي يسموها بيكمونيك. فإذا احنا أخذنا إيش؟ أخذنا البيكمونيك النيمونيك بالشكل العام، اللي هي عبارة عن أداة، ديفايس أو تول أنت بتعملها بنفسك، أو في حاجات بتساعدك هقول لكم عليها بعد شوية. وظيفتها إيش؟ وظيفتها إنك تعمل انكودين كويس للميموري. فمنها الأكرونايم، تمام، زي مثلا نافروتيك لأسباب النفروس. بقى شوف انت كوزيس، differential diagnosis، laboratory investigations، يعني حاجات كثيرة. بس أغلب حاجة في طلاب الميديكال، يعني medical students، هي الكوزيس اللي واحد بينساها. بعدين الثاني ده الأكرونايم. بعد كذا اللي هو أكرونايم مع ريليشن للحروف زي الألكالوزيس واللو وكذا. وفي أكرونايم مع بويم، تخليه على شكل قصيدة أو ملحنة، يعني تلحن. يلا طلعوا إبداعاتكم. وفي البيكمونيك اللي هي إما إيمج عادية مثلا لحاجة شيء زي مثلا رينو، صورة الرينو براسك، أو زي قصة بقى، اخلق أنت قصة، ابدع في قصة. إنه مثلا هذا مثلا رجليه ورماته بعد كذا عمل كذا، فصورة اليورين وصورة البرجر إنه بيذكرك بالبرجر ديزيز اللي هو نوع من أنواع النيفروباثي، وهكذا. وفي عندك دول الأنواع الرئيسية من النيمونيكس. طبعا في أنواع كثيرة بس دي الأساسية. أخيرا طبعا أهم حاجة، أهم من النيمونيك وكل حاجة، إنك وقت المذاكرة تكون مركز. يعني أنت هتعمل نيمونيك وتتعب نفسك. القصة إنك you should be active learner زي ما قلنا المرة الأولى. active يعني النيمونيك قدامك وأنت راقد مغمض عيونك، ما حتدخل النيمونيك، ولا حتى لو عملت لها سمعتها بالستيريو جنبك. you should be here and now, you should be concentrated، يعني انت مركز في اللحظة، في الآن، مش دماغك في الماضي والحاضر والمستقبل. خليك في الحاضر فقط. لو تفكيرك مشتت قوم عمل حاجة وارجع. بس مش تقول بعد الدكتورة منى قالت لما يكون تفكيرك مشتت اخرج، فتسيبوا المحاضرة كامل، فتخرج تعمل بريك وترجع. فالقصة إنك to be active learner. هذه هي تفسير النقطة اللي قلناها المرة الأولى، إنه encoding ده معناه كلمة encoding. في عملت لكم تحت في السبتايتلز المحاضرة الأولى، اللي ما قراهاش، اللي ما حضرهاش يحضرها. كمان اشتيكم تكتبوا لي كومنتس تحت، تكتبوا لي إنه الطلاب المستوى الخامس والسادس يعطوا لزملائهم النيمونيكس حقهم. أكيد خامسة والسادسة معهم نيمونيكس كثيرة.
فاعطوها لزملائكم، حطوها في المكان في الكومنتس، بحيث انه الصغار يعرفوا النيمونكس حق الكبار، قد يستفيدوا يعني، واللي معاه نيمونكس يحطه. حاجة تانية بحط لكم كمان في الموقع، يعني تحت في الديسكريبشن هعمل لكم في موقع بصراحة أنا سجلت فيه ويعجبني، فيه نيمونكس حلوة، وفيه كمان بروسيجرز، وفيه حاجات حلوة يعني. هو اسمه اكسفورد ميديكال اديوكيشن، هحط لكم تحت اسمه. وكمان معاكم البنترست، أكيد كلكم تعرفوا البنترست. بنترست دي حاجة، الموقع الأول اللي قلت لكم عليه هو فري بس ساين أب، والبنترست موقع فري طبعا. تدخل عليه فتكتب مثلا نيمونكس بيكمونيك وتكتب اسم الديزيز، يطلع لك كتير نيمونكس. فدي دور عليها بالتوبيك اللي انت الآن بتدرسه، فبالتأكيد إنه بيساعدكم. يعني كل طلاب الميديكال ستودنتس في العالم كله بيستخدموا هذه التقنية في المذاكرة. أتمنى تكونوا انتم استفدتم، ونلتقي في محاضرة جديدة.